السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ معاكم يوميات بيت سمورة. ان شاء الله النهاردة هنعمل عيش الصاج المشبع بالشوفان على طريقة سالي فؤاد. انا هقول لكم على المقادير. ده الشوفان اللي انا استخدمته، انا طحنت منه كوبايتين ونص. دول كوبايتين ونص شوفان مطحون. دي معلقة زعتر صغيرة، ودي رشة ملح، وهاخد معلقة كبيرة عسل نحل. ده هاخد معلقة صغيرة خميرة، معلقة كبيرة زيت، معلقتين كبار زبادي، كوباية مية دافية. هعجن هحط الحاجات السايلة على بعضيها وهرجع لكم. بصوا كده معايا، انا حطيت اهو الحاجات السايلة على بعضيها، الزبادي والزيت والعسل والخميرة والمية. بس عايزين يتقلبوا كويس، هقلبهم كويس وارجع كده معايا. بصوا كده، ده شكل العجينة اهي. انا هعملها كور وهدهن الكور دهنة زيت بسيطة كده في ايدي، يعني هحط زيت في ايدي وهعملهم كور وهرجع لكم تاني. انا محضرة اكياس اهي عشان احنا هنفردها بين الكياس. بصوا كده معايا، انا كده عملتهم اهم كور قد بعض يعتبر. هما طلعوا معايا 9. انا هفرد واحدة دلوقتي، هحط واحدة هنا في الكيس وهحط عليها الكيس التاني يعني كده مثلا. اوريكم، هو بس بيبقى بيلزق شوية، انتوا عارفين الشوفان. بس هنزل عليها كده بالكيس التاني وهفردها بقى بالنشابة وارجع لكم. بصوا معايا كده، انا اهو كده فردت اهو. انا فردته بايدي، ما استعملتش النشابة. هشيله بقى وهحطه في الطاسة. انا حاطه طاسة اهي سخنة، مش هدهنها اي حاجة. انا كده كده كنت حاطة زيت يعني عليه، فانا مش هدهنها اي حاجة وهحطه وارجع لكم. بصوا انا كده اهو حطيته على النار. ماشي. بتبقى نار يعني واطية خالص، ما تبقاش نار عالية عشان يطلع معاكي حلو ويطلع كويس. انا هصبر لما الوش يتحمر، لما الظهر يتحمر من تحت، وبعد كده ايه هقلبها. بصوا هو اول ما بيبدأ يستوي، بصوا في حتت ايه لونها ايه بيتغير وبتبان. ماشي، انا هرجع لكم لما الوش يتحمر. بصوا انا كده قلبت اهو، هو بس بياخد لون محمر بسيط كده. انا هعمل كل الكميه وارجع لكم بعد ما اخلص. وبكده انا خلصت اهو، ده الشكل النهائي اهو. بصوا عيش طري وحلو وطعمه حلو، انا دقته دلوقتي. ده طبعا للناس اللي هي بتعمل دايت، مشبع جدا وبيشبع. وطبعا معمول بالشوفان. على فكره الزعتر ده اختياري، انا بحطه بس عشان يغير طعم شويه وبيدي طعم حلو قوي وبس. يا ريت بقى لو تعملوا لي اشتراك وتعملوا لي اعجاب، والسلام عليكم ورحمه الله.